اهلا بيكم يا بنات في فيديو جديد من قناتي. معاكم دودو في قناة جزيرة التاروت. النهاردة هنتكلم عن موضوع حساس جدا بس مهم جدا جدا لأي بنت مرت بعلاقة حب وخرجت منها بقلب موجوع ولسه مش قادرة تنسى. موضوعنا هو ازاي اعمل فك تعلق بالحبيب، يعني بالعربي كده ازاي ابطل افكر فيه، ازاي ارجع احب نفسي تاني واكمل حياتي من غيره. لو الموضوع يهمك كملي معايا الفيديو للاخر واعملي لايك وسبسكرايب لو اول مرة تشوفي قناتي. طيب في البداية كده عشان تفكي تعلق عايزة اقولك ان التعلق مش هو الحب. الحب بيكون شعور ناضج في عطاء، اخد وعطاء، احترام، حرية. لكن التعلق بيكون فيه احتياج، خوف، قلق، تفكير زيادة عن اللزوم، خوف ان الشخص ده يمشي ويتخلى عن العلاقة ويبعد عنك. التعلق بيخلينا دايما نحس ان حياتنا وقفت عليه واننا مش هنقدر نعيش من غيره، وده اكبر وهم. التعلق بيخلينا نغمض عيوننا عن عيوب الشخص ده ونغفر له حاجات المفروض ما نسكتش عليها، وبنرجع وبنسامح وبنعدي عشان العلاقة تمشي. فلازم في البداية نميز إذا كان هو حب فعلا ولا تعلق بس. طيب أول خطوة هتعمليها إيه؟ أول خطوة في أي شفا إنك تعترفي إنك متعلقة. مش عيب إننا نحب، بس العيب إننا ننسى نفسنا ونفضل نلف في دايرة مقفولة، دايرة وهم وبس. اعملي كده مع نفسك بكل هدوء. اكتبي في ورقة: انا حاسة اني مش قادرة انساه ولسه متعلقة بيه وده بيأذيني. مجرد انك قلتي الكلام ده بصوت عالي لنفسك ده بداية التحرر. طيب تاني خطوة ايه؟ تاني خطوة يعني اقطعي مصادر التغذية للتعلق ده. اللي هو ايه؟ التعلق بيتغذى على حاجات كتير: السوشيال ميديا، الذكريات، الصور، الهدايا، ان انتي بتراقبيه حتى لو اونلاين. كل الحاجات دي زي الاكل اللي بيغذي التعلق بالظبط. لو عايزة تفكي التعلق لازم توقفي التغذية دي. اعملي بلوك لو لزم الامر، امسحي الصور، اقفلي الباب، مش عشان كره، عشان تعملي استشفاء لنفسك. تالت خطوة: شغلي وعيك. كل مرة تلاقي نفسك بتفكري فيه قولي لنفسك: انا مش محتاجة ارجع لحد ما شافنيش صح. وافتكري دايما دماغك زي عضلة، كل ما تدربيها تبطل تفكير فيه هتتعلم فعلا وهتبطل وهتوقف تفكير. حطي وعيك على نفسك. ايه اللي محتاجاه؟ ايه اللي انتي محتاجاه تشتغلي عليه؟ ايه نقاط ضعفك اللي عندك؟ ليه ان انتي خفتي تسيبيه؟ ليه عندك خوف دايما من ان انتي تسيبيه او تبعدي عنه؟ عايزة اقولك كمان ان التأمل والكتابة، القراءة، دي ادوات قوية جدا تساعدك على فك التعلق، تشغلك. طيب رابع خطوة: رجعي طاقتك ليكي. التعلق بيخلي طاقتنا تخرج بره وتتمركز حوالين شخص تاني، علشان كده محتاجين نرجع طاقتنا. طب ارجعها ازاي؟ اعملي حاجة انتي بتحبيها، غيري قصة شعرك، ابدأي كورس جديد، ارجعي للهواية اللي نسيتيها، اخرجي مع ناس ايجابيين. كل مرة تهتمي بنفسك طاقتك بترجع ليكي، وده مهم جدا بالنسبة لك. خامس خطوة: طقوس فك التعلق. طيب الطقوس دي بسيطة جدا، هقولكوا على طقوس تعملوها في البيت. اول حاجة
هتجيبي شمعة بيضة وورقة وقلم، اكتبي فيها انا فلانة بفك التعلق عن فلان، طبعا هتكتبي اسمك واسم الشخص، وبسترجع طاقتي وبختار اعيش بحرية وسلام. اقرأي الكلام بصوت عالي، قطعي الورقة او احرقيها بشكل يكون امان طبعا، اقعدي في هدوء، اتأملي وتخيلي نفسك خفيفة حرة مرتاحة. طيب، علامات هتقولك ان انتي بدأتي تفكي التعلق فعلا. ايه العلامات دي؟ هتلاقي نفسك بطلتي تراقبيه، قلبك بقى هادي ومرتاح عن الاول، بقى عندك اهداف تانية، بتحسي بالامتنان للدرس اللي انتي اخدتيه مش بالحزن، بقيتي شايفة العلاقة بواقعية اكتر. لو وصلتي للمرحلة دي من الفيديو اعرفي انك قوية، انتي مش اول ولا اخر حد يمر بالوجع، بس الفرق في اللي بيختار يخرج منه واللي بيختار يعيش حياته في وجع وتدمير نفسيا، وانتي اخترتي تعيشي حياتك بكرامة. لو الفيديو ده عجبكم اعملوا شير، لو حسيتي ان هو ساعدك اعملي شير مع اصحابك يستفيدوا هما كمان، واكتبي لي تحت في الكومنتات انا بدأت افك التعلق فعلا وبستحق حب نضيف. ولو حبيتوا الفيديو ده اكتبوا لي تحت في الكومنتات، لسه هننزل ايات وادعية حلوة جدا للطاقة الروحية بالنسبة لكم. اشوفكم في فيديو جديد، ما ننساش اللايك والشير والكومنت الحلو بتاعنا. سلام يا حلوين.